زهقانة ميرا اليوم، يعني اليوم حفرت لي راسي nagging، بدي اطلع بدي اطلع بدي اطلع. هاي رسمة ميرا قال لل future، قال هاي التليفون بكون له ايدين، okay، وهون البيوت، العالم بتطير وبيمشوا بالشقة. ميرا عم ترسم لي البرج الميزان على اجري. ده ماما بطل في مطارح غير هون؟ هيدا واي فاي، هاي مش برج الميزان. No choice. ورسمت لي DH، لا وفي مايك حدا ميكروفون اساس انه انا بغني. هيك احلى. بحبوا المسلسلات التركية؟ هذا من المسلسلات الحلوة، اسمه فتاة اسطنبول، احضروه على عشق دوت كوم. هلا بدنا نتصل على شرطة الأطفال عشان حسن، صح؟ يلا بلش. ولا حسن حسن. الو الو، شرطة الأطفال هون؟ ايه هون شرطة الأطفال. في واحد بيحكي كلام مو منيح وبعيط. شو عم يحكي حكي وزي؟ طيب. وعم شو اسمه؟ كريم. كريم. Thank you before على سناب شات على المعايدة الحلوة لبنتي صوفي، يعطيكم ألف عافية ودائما مبدعين ومميزين. Good night وليلتكم سعيدة وجمعة مباركة من هلأ، وإن شاء الله بكرة يوم جديد كله حب وسعادة وتفاؤل.